السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامجكم دردشة كروية. حلقة اليوم غادي تكون للحديث على الاستعدادات والأجواء العامة للمنتخب الوطني المغربي حظوظه في نيل كأس الإفريقية اللي غتكون يعني في المغرب شهر 12 إن شاء الله أواخر العام يعني تقريبا ب10 أيام. من ناحيه اللوجيستيك والبنيه التحتيه، فراه المسؤولين الشركات غاديين يعني بخطى ثابته على قدم وساق، بوتيره سريعه من اجل يعني تشييد الملاعب وكذلك ملاعب التدريب. كنظن بان الفنادق الاجواء اللوجستيكيه فالامور غاديه على احسن ما يرام ان شاء الله. تتضح الرؤية خصوصا في إنهاء الملاعب. كندوي على ملعب الرباط، ملعب طنجة، هاد الملعبين اللي الأمور كتكون يعني أو واضحة، عكس مثلا ملعب فاس الأمور غامضة، ملعب الدار البيضاء كذلك. مراكش وأكادير يعني الاستعدادات أو تشييد يعني الأمور 50-50. كنظن بأنه فقط بعض الرتوشات في انتظار نهاية كأس إفريقيا غادي يكون يعني الإنشاء الأكبر والأعظم استعدادا للحدث الأبرز هو كأس العالم. بما يخص المنتخب الوطني المغربي، وهذا هو الأهم والأبرز، أهم من الملاعب وهذه الأمور اللوجستيكية. فكنظن بأن الأمور بدات كتضح، الرؤية بدات كتضح سواء للمدرب وليد الركراكي وكذلك الجمهور. المباريات الأخيرة أعطت بعض الملامح وبعض الصور على المراكز وعلى اللاعبين اللي غيعتمد عليهم بشكل كبير وأساسي المدرب وليد الركراكي. كنظن بأنه مازال عندنا، نقدر نقول بأنه مشكلتين فقط في انتظار معالجة تقريبا الجوانب التكتيكية. المشكلة الأولى، وهي كنظن بأن المشكلة الأكبر، وهو المدافع الثاني اللي غيلعب مع نايف أجرد. المدرب وليد الركراكي جرب عبقى، جرب سايس، جرب حركاس، داري ربما، نقدر نقولوا بانون، كاع هاد الاسماء. فكنظن بانها ما غاديش تعالج المشكل الابرز، وهو ضعف هاد المركز هذا بالتحديد. المركز الثاني او القلب الدفاع الثاني اللي غيلعب مع نايف اجريد ان شاء الله يحافظ على المستوى ويبتعد عليه الاصابات، فراه غادي ان شاء الله غادي في مسار مميز. هذا المركز الثاني شادي رياض مازال ما عطاناش صوره على المستوى ديالو، مازال ما رجعش للملاعب. احسن وابرز وافضل بكثير خيار اللاعب صراحه اللي تابعته وابهرني في عده مباريات اللي هو عيسى ديوب. الى قدرت الجامعه الوطنيه المغربيه لكره القدم في شخص فوزي لقجع والمدرب وليد الركراكي الى قدروا انهم يعني يستقطبوا هذا اللاعب هذا بالتحديد، فراه غتكون اضافه قويه وغتعالج جميع مشاكل خط الدفاع، وغيكون عندك جوج من افضل قلوب الدفاع في افريقيا ومن بين الافضل في العالم. عيسى ديوب لاعب مدافع مميز وقوي جدا، فيه 3 مميزات اساسيه شاهدته في مباراه ليفربول بالتحديد. لاعب اولا قوي جدا من الناحيه البدنيه، قوي في الالتحامات. النقطة الثانية الأساسية واللي مهمة جدا في مباراة الإفريقيا وهو الكرات العالية، كيقطع تقريبا جميع الكرات العالية. والنقطة الثالثة هو الثقة، عنده ثقة وعنده رزانة في إخراج الكرة. ماشي ما نقدرش نقول بأنه بقوة نايف أجرد، ولكن عنده ثقة كبيرة جدا في الخروج بالكرة، وحتى لا عطيتيه الكرة فما اللاعب ما غاديش يتلف وما غاديش يعرف ما يدير بها. بالاضافه الى انه كيلعب في النيفو العالي اللي هو الدوري الانجليزي. يعني الميول ديالو او الرغبه ديالو هو يلعب مع المنتخب الفرنسي، ولكن الى قدرنا نقنعوه فراه غادي نعالجوا تقريبا، نقدر نقول لك 60% من المشاكل الدفاعيه اللي غادي تبان. 60% من المشاكل الدفاعيه
خصوصا باننا كنعانيو واحد كونتر واحد، سواء مع حركات سواء مع عبقار. هاد اللاعبين هذا بالتحديد ما قدروش انهم يبثوا الاطمئنان للدفاع ولا المدرب وحتى الجمهور. هاد قلب الدفاع الثاني، وهو نقدر نقول بانه المشكل الابرز حاليا للمنتخب الوطني المغربي، في انتظار نقدر نقول بانه حتى اكبر من المشاكل التقنيه والمشاكل الانسجام. فراه الى عندنا دفاع متميز ودفاع متماسك وقوي، فراه الهجوم او خط الهجوم قادر انه يسجل على اي منتخب حاليا في افريقيا. الى قدرنا نستقطبوا هذا اللاعب هذا وشكل مع نايف اكرد اللي بقى في نفس المستوى، فراه غادي يكون عندنا لاعبين قويين جدا، بالاضافه الى الظهيرين حكيمي ونصير مزراوي. كنظن بان الركراغي غيحتفظ بهاد جوج اظهره. امامهم بطبيعه الحال مرابط اللي قوي جدا في الافتكاك وقوي جدا في الالتحامات واحد ضد واحد. فبهذا الخط الخماسي او هذا المثلث، نقدر نقولوا بانه هذا المثلث الخماسي، فراه غادي تكون عندنا منظومه دفاعيه قويه جدا. نقدر نقول بان البوكس تو بوكس غتكون مفاضله بين أناحي وبلال الخنوس اللي كيقدم مستويات قويه جدا في هذا الموسم هذا مع ليستر سيتي. ثبات، نقدر نقول بانه عنده ثبات في المستوى، ما عمرش بلال الخنوس بهذا الثبات، بهذه القدره، بهذا البناء المميز. الى في الجهه الاخرى، الى كان عندنا لاعب عنده القدره انه يلعب البوكس تو بوكس، وكان نقدر نقول بانه 60 دفاعي و40 هجومي، فراه غادي تكون تشكيله او منظومه يعني بين الوسط والدفاع غادي تكون منظومه مميزه وقويه، قادرين نخرجوا بالكره وكذلك قادرين ندافعوا بشكل مميز. اما الخط الهجومي بابراهيم دياز اللي كيقدر انه يخلق الخطوره من اربع انصاف الفرص، راس الحربه، فغادي تكون مفاضله بين الرحيمي المشاكس يعني مزعج بواحد الطريقه على دفاعات الخصوم بطريقه يعني كبيره جدا، كيقدر يختار يعني يخلق الخطوره من لا شيء. والجهه الاخرى غادي تكون المفاضله ما بين الياس بن صغير وعبد الصمد الزلزولي، يعني اللي كان في الطوب واللي كان في اتم الجاهزيه هو اللي غيلعب. فبهكا الامور غادي تكون واضحه. فقط خليت مركز واحد اللي هو مازال ما محسومش فيه، وهو المركز تاع يعني اللاعب الثاني اللي غيلعب البوكس تو بوكس. كنظن بانه غتكون بين ريتشاردسون، تيرغالين، ربما عزوزي، املاح لما لا الى استرجع المستوى ديالو، السيباري، لاعب الصابري. يعني كان بصراحه ما كنفضلش لاعب السيباري، لانه نفس بروفايل تقريبا، نفس بروفايل بلال الخنوس، وحتى أناحي نفس بروفايل. غادي نعانيو ربما في مساله الافتكاك. من الاحسن نفاضلوا بين هاد الثلاثي في المركز الاول، بين أناحي وبين بلال الخنوس و يعني السيباري. المركز الثاني نخلوه اللاعب كيجيد الادوار الدفاعيه، لاعب قادر يلعب مع مرابط ادوار دفاعيه، ويعني ويقدر كذلك يقوم ببعض، نقدر نقول نسميها بعض الادوار الهجوميه. اما خط الهجوم ان شاء الله فراه قادر على تسجيل في اي منتخب حاليا في افريقيا. هذا الشيء اللي كاين، وان شاء الله التوفيق، واللاعبين يحتفظوا بنفس المستوى ويبتعدوا عليهم الاصابات، وان شاء الله نشوفوا اقوى نسخه لكاس افريقيا، وعلاش لا المنتخب الوطني المغربي يفوز بهذه النسخه. هذا الشيء اللي عندنا في حلقه اليوم. شكرا والى اللقاء.